السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار مواكبة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير وإعدادهم للامتحانات الوطنية، إيكوفاين كتقدم لكم درس في مادة الاقتصاد العام. موضوع ديال الفيديو هو تصحيح ديال واحد التطبيق على الدرس ديال لانفلاسيون، وهو درس مهم من دروس السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير. بالنسبة للتمرين ديالنا كيتكون من ان تكست وكيتكون من ان جرافيك، وهذا التكست وهذا الجرافيك ils sont élaborés à partir des données ديال لو كوميساريا au plan en 2020. دونك النصيحة ديالي لكم في هذا الفيديو، حاولوا انكم تقراو مزيان لي دوكيومون تفهموهم، تقراو الاسئلة، توقفوا لا فيديو، تجاوبوا على الاسئلة، ثم قارنوا الاجوبة ديالكم مع الاجوبة ديال الفيديو. بالنسبة لأول وثيقة اللي هي النص ديالنا، دونك العنوان ديالها هو hausse de l'indice des prix à la consommation de 0,2%. L'EPC, l'indice des prix à la consommation, a enregistré au terme de l'année 2019 une augmentation de 0,2% par rapport à l'année 2018. La hausse a concerné les produits non alimentaires dont l'indice a augmenté de 0,9%, contrairement aux produits alimentaires dont l'indice a diminué de 0,5%. Sur cette base, l'indicateur d'inflation sous-jacente aurait connu une hausse de 1% au cours de l'année 2019 par rapport à l'année 2018. بالنسبة للعنصر الثاني ديالنا في التمرين، دونك عندنا هذا لو graphique. دونك لو تيتر ديالو هو لو taux d'inflation au Maroc entre 2014 et 2019. دونك ابارتيغ من النص ديالنا ومن هذا الجرافيك غادي نجاوبوا على الاسئله التاليه. السؤال الاول، ليزي لا دوني انكادري دو غراف. دونك لا دوني هي 0.70، يعني اننا نقراو 0.70%. السؤال الثاني، définir le mot en gras souligné. Donc le mot en gras souligné هو l'inflation sous-jacente أو التضخم الأساسي. سؤال رقم 3، nommer la valeur en gras souligné. Donc la valeur en gras souligné عندنا هنا كاينه في لو تكست اللي هي 0.2%. سؤال رقم 4، illustrer à partir du graphe la notion de désinflation entre 2017 et 2019. سؤال 5، calculer et lisez l'EPC en 2018, sachant que l'EPC pour l'année 2019 est de 120,4. Entre parenthèses, retenez un chiffre après la virgule. Donc, السؤال الأول، lisez la donnée encadrée du graphique. Donc, طلبوا منا هنا أننا نقراو هذيك 0.70%. من كيطلبوا منكم أنكم ديروا لا ليكتور ديال شي عدد، خصكم تحاولوا تعطيو اون سينيفيكاسيون، يعني تعطيو واحد المعنى. دونك خصنا نعرفو شنو هي بعدا 0.70. انطلاقا من الجرافيك سي لو طو دانفلاسيون او ماروك اون 2017. دونك هنا اللي مطلوب منكم انكم تعطيو واحد لا سينيفيكاسيون لو طو دانفلاسيون او ماروك اون 2017. في التعريف ديال لو طو دانفلاسيون هي لا فارياسيون ديال لانديس دي بري ا لا كونسوماسيون في واحد العام ان بارابور للعام اللي قبل منه ان موان 1. وبما ان هذا سي لو طو دانفلاسيون اون 2017، يعني كيعبر لي على التطور ديال لي بي سي في 2017 بارابور ل 2016. وحنا كنستعملو لي بي سي باش نحسبو ليفولوسيون ديال لو نيفو جينيرال دي بري ا لا كونسوماسيون. دونك اشنو غنقولو هنا؟ غنقولو بان لو نيفو général des prix à la consommation a augmenté de 0,70% en 2017 par rapport à 2016 au Maroc. بالنسبة للسؤال رقم 2، définir le mot en gras souligné. يعني اللي مطلوب منكم هنا أنكم تحاولوا تعطيو واحد التعريف للانفلاسيون سوجاسونت اللي هو معدل التضخم الأساسي.
وهذا التعريف خص يكون بواحد الطريقة موجزة ودقيقة. Donc la définition ديالو: l'inflation sous-jacente est un indicateur qui mesure l'évolution du niveau général des prix à la consommation hors produits après volatile et ce après administré. يعني هذا المؤشر تاخذ لي التطور ديال الأسعار ديال المواد، ولكن كيحاول يستثني منهم المواد ديال الأسعار ديالهم متقلبة أو غير مستقرة، والمواد ديال الأسعار ديالهم محددة سلفا من طرف الدولة. السؤال رقم 3: nommer la valeur en gras souligné. Donc la valeur en gras souligné هي 0.2%. ملي كيقول لك نومي ça veut dire attribuer un nom à un élément، يعني نحاولوا نعطيو واحد الاسم ل 0.2%. دونك باش نعطيوها اسم نقراو بعدا لا فراس فاش جات. دونك لا فراس فاش جات هي: l'EPC a enregistré au terme de l'année 2019 une augmentation de 0,2% par rapport à l'année 2018. دونك 0.2% هي النسبة ديال التطور ديال l'augmentation de l'EPC en 2019 par rapport à l'année précédente 2018. Ou tout simplement, c'est quoi? C'est la définition ديال le taux d'inflation. Donc, 0.2% هو le taux d'inflation au Maroc en 2019. بالنسبة للسؤال 4: illustrer à partir du graphe la notion de désinflation entre 2017 et 2019. دونك ملي كنسمعوا بعدا بإليستري هي إكليري à l'aide d'un exemple. يعني هنا اللي مطلوب منا نوضحوا المفهوم ديال لا ديزانفلاسيون باستخدام ديال المعطيات اللي عندنا في المبيان. دونك هنا هذيك ليلوستراسيون اللي طلبوا لينا تكون بين 2017 و 2019. دونك خصنا بعدا نعرفوا قبل ما نديروا ليلوستراسيون خصنا نعرفوا شنو هي لا désinflation. Donc, في التعريف ديال la désinflation, il correspond à une baisse du taux d'inflation. Donc, tout simplement, فاش يكون عندي واحد لو taux d'inflation ومن بعد داك لو taux d'inflation كينقص. دونك إلا شفنا في المبيان عندنا غنلقاو بأن لو taux d'inflation في 2018 كان هو 1.60 ونقص ل 0.20% في 2019. دونك غادي نقولوا بأن لو taux d'inflation a passé de 1,6% en 2018 à 0,2% en 2019. بالنسبة للسؤال 5 اللي هو السؤال الأخير: calculer et liser l'EPC en 2018 sachant que l'EPC pour l'année 2019 est de 120,4. Retenez un chiffre après la virgule. Donc اللي مطلوب منكم هنا أنكم تحسبوا وتقراو l'EPC في 2018. هنا عطاوكم واحد لا دوني اللي هو لي بي سي ديال 2019 اللي هو 120.4. قال لك هنا في الكالكول غناخدو رقم واحد بعد الفاصله. دونك ملي كتسمعوا بكالكولي سي ميتر اون اوفر لي زوبيراسيون اريثميتيك، يعني اننا نستعملوا واحد المجموعه ديال العمليات الحسابيه من ضرب وقسمه وجمع وطرح. مي هنا ديما في الكالكول ديالكم خص يبانوا ثلاثه ديال العناصر: تبان لا فورمول القاعده، لابليكاسيون نيميريك اللي هو التطبيق العددي، والريزولتا اللي هي النتيجه. دونك القاعدة ديالنا هو لي بي سي في 2018 كيساوي لي بي سي في 2019 مقسوم على 1 زائد لو طو دانفلاسيون في 2019. هذه هي القاعدة. التطبيق العددي ديال القاعدة مع النتيجة. دونك لي بي سي في 2018 كيساوي 120.4 كاينه في المعطيات ديال التمرين مقسوم على 1 زائد 0.2%. دونك 0.2% هو لو طو دانفلاسيون في 2019 كاين في الدوكيومون ديالنا، دونك كاين في لو تكست وكاين في لو غرافيك، والنتيجه هي 120.1. دونك باش ندوزو دابا لا ليكتور، يعني نحاولوا نعطيو واحد المعنى لديك 120.1. ديما في لي زانديس كنحاولوا نقصوا 100. دونك 120.1 ناقص 100 كيساوي 20.1%، وهذا عدد موجب. شنو كيعني؟ كيعني بان لو نيفو جينيرال دي بري على كونسوماسيون اشنو وقع ليه؟ ا اوغمونتي بشحال تزاد دو 20,1% en 2018 par rapport à l'année de base 2006 au Maroc. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلي لايك ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. ولا عندكم شي تساؤل خلوه لينا في لي كومونتير.